ل Morris National Park، ل Morris National Park. هذا ال park يقع بمنطقة كويبيك. شرق نورث مونتريال، حوالي 220 كيلومتر. منطقة يعني جميلة جدا، وال park يعني منظم بشكل يعني مظبوط، الحمامات والوضع يعني ممتاز جدا، نظافة موجودة. هلا رايحين ناخدكم منطقة الحمامات، يعني شي ممتاز. هلا بنشوف هنيك، هذا هو قدامنا. لذلك ال park يعني الموقع هذا قريب من منطقة الحمامات وال shower. هاي الحمامات هون، يعني في حمامات للنساء، washroom يعني مرحاض، وفي shower للرجال وللنساء منفصلات طبعا. هلا رايح نفرجيكم الحمامات من جوا، يعني شي مرتب. هاي اشياء الرشا يعني الدش. يعني ليك الدنيا بكير. هي رايحين نفتح الباب، رأسا شي ما بتفتح الباب. هذا في مقاعد اللي بده ياكل واللي بده يتدفى. هاي حمامات بيت للنساء، وهذا هون للرجال. طبعا هلا رايحين نفتح الباب. هاي هي. شي نظيف. يلا سلام.